طيور الجنة في الإمارات. عيد معنا في أبو ظبي تحت رعاية سمو الشيخة روضة بنت زايد آل نهيان حفظها الله. تنظم مشاركة النجوم الوليد مقداد، هلا صار وليد شاطر، المعتصم بالله مقداد، هلا عصومي شاطر، جنى مقداد، أنا أهلا وسهلا، لين الصعيدي، ديما بشار، أنا ديما ودايما الأولى، رغد الوزان، أنا رغد اللي بتحبوني، أسامة النسعة، كل عام وانتو بخير، عمر الصعيدي، عمار سنينك يا ابو ظبي، محمد بشار، يلا نعيد يلا نعيد، مصطفى العزاوي، ينعاد عليكم بالفرحة، إبراهيم السيلاوي، رائع مع فريق طيور الجنة، وعمه خالد. يلا حيو وليد مين الشاطر؟ وليد، وذلك يومي الخميس والجمعة 18 و 19 11 2010 في تمام الساعة 7 مساء في مجمع أبو ظبي الدولي للتنس بمدينة زايد الرياضية. للاستفسار موقع الحفل على الإنترنت. سمعت انا قلبي نداء وشوقي لها الهبيد، تباع التذاكر في الأماكن التالية. صوتي باسمها الشداء لأبعد وأقصى مدى. هذه الحفلات برعاية